السلام عليكم حبايبي. طبعا قطعه جبتها هسه من المخزن، جاي اشوف قماشتها مختلفة، طاب بيها الاسود، راح نشوفها سوا انا وياكم. طبعا هذا قماش ستن ضاربه بيه لمعة وبيه شوية خشونة. هذا ظهرها البدلة. طبعا الصدر مالته ضارب بيه الكريستال الاسود، مطيفه نشعه مختلفة. قماشتها ستن، بس ستن خشن، يعني مطيني فد شكل جديد، فد شي غريب بنفس الوقت. هذه قماشة البدلة، اريد رايكم وتقييمكم على القماشة، شنو رايكم بها كقماشة جديدة؟ طبعا الصدر مالتها ضارب بيه اللون الاسود، مطي نشعة ثانية. البدلة تجي قطع نفس ما تدرون، انا اتحكم لكم بيها، خلوها فكرة ببالكم، اي شيء ببالك انا اسوي لك اياه، اردان، شيال ملكي، شيال عادي، انا اسوي لك اياه. الصدر مالتها تجي قصتها باربي. رايكم تقييمكم على هيك قطعه، كلون، كقماش، كصدر ضارب بيه اللون الذهبي. التعليقات متابعها كلها، وتحياتي حبايبي.